السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعين القناة الأعزاء. الفيديو ديال اليوم نقل معكم واحد التجربة، واحد التبحيرة في شاطئ واد المرسى المعروف والرائع. واحد الشاطئ مميز جدا بين طنجة وكاستيوخو، يعني هو قريبا كاستيوخو على طنجة، يعني مور الدالية. بالحق واحد الشاطئ رائع. وقلت غنمشي لهذا البحر هذا وغنصور معكم التجربة كاملة من طنجة حتى تما، لأن هاد المطاع والطريق ديالو ماشي ان غتمشي بحرتي وصافي. المتعه ديال الطريق حاجه والمتعه ديال التبحيره حاجه اخرى. واحد الطريق رائعه، كلشي كيعرفها ديال الطريق القصر، ولكن اللي يعجبني اكثر واللي يقول جديد عليا، يعني الطريق القصر كنعرفوها ديما كنمشيو فيها، ولكن الدخله ملي كندخلوا في واحد الهبطه، هي هذه اللي كتبان في الفيديو هنايا باش كنهودوا واد المرسى. واحد الهبطه عجيبه عجيبه عجيبه، هي اللي بغيت قلت هذا خصني نخليها فيديو يبقى عندي في القناه دائما، لان تجربه رائعه. هذا البحر هذا رائع. حنا من قوه ما عجبنا مشينا جوج المرات، مشينا السبت والحد، وسبحان الله الجو السبت هذا بحال اللي كتشوفوا معايا كان صافي، وجات موراها النهار اللي مشينا النهار الثاني كان واحد الجو عجيب، واحد الضبابه غريبه، عاودت واحد الجمال اخر. المهم ما نطولش الهضره بزاف، نخليكم متعه تشوفوا هذا الفيديو هذا، هاد التبحيره كيفاش دازت. The best thing in your life. Way oh, way oh, oh. You got me singing. Way oh, way oh, oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, oh. Maybe let's take a drive, take a drive. The best thing in your life. Maybe let's take a drive, take a drive. زياد في مشي. زياد يعني
ديري شي قرش تسير مالك هانا.